مرحبا ترحيبة تفخر بها رؤوس الحروب، ترحيبة من راس حرب للحروب سوقها. يا مرحبا باللي لفانا من شمال ومن جنوب، واللي لفا من صوب مغربها وصوب شروقها. ترحيبة مثل المطر عقب الدهر قبل الغروب، من مزنة ما ينتميز عرضها من ضوقها. قامتها درب السما لين امتلت منها الدروب، كل سمع رعادها كل يشوف بروقها. سلامي يا وجه الفخر والعز واصحاح القلوب، اللي رجاح عقولها يظهر على منطوقها. قبيلة اليوم القبايل حرب ومدحم جنوب، ما تعتدي على الحقوق ولا تضيع حقوقها. حرب الدول يوم الدول تخضع تحت حكم الشعوب، الله جعلها فوق كل الناس والله فوقها. ما هي سواليف الضحى في مجلس كله عيوب، قربت سفيه ضيعت ماها وساع شقوقها. حرب الدول نبتت فخر ما هزها لفح الهبوب، اغصونها فوق السحاب وراسيات عروقها. حرب الدول نبتت فخر ما هزها لفح الهبوب، اغصونها فوق السحاب وراسيات عروقها. يا مرحبا ترحيبة تفخر بها رؤوس الحروب، ترحيبة من راس حرب للحروب سوقها. يا مرحبا باللي لفانا من شمال ومن جنوب، واللي لفا من صوب مغربها وصوب شروقها. ترحيبة مثل المطر عقب الدهر قبل الغروب، من مزنة ما ينتميز عرضها من ضوقها. قامتها درب السما لين امتلت منها الدروب، كل سمع رعادها كل يشوف بروقها. سلامي يا وجه الفخر والعز واصحاح القلوب، اللي رجاح عقولها يظهر على منطوقها. قبيلة اليوم القبايل حرب ومدحم جنوب، ما تعتدي على الحقوق ولا تضيع حقوقها. حرب الدول يوم الدول تخضع تحت حكم الشعوب، الله جعلها فوق كل الناس والله فوقها. ما هي سواليف الضحى في مجلس كله عيوب، قربت سفيه ضيعت ماها وساع شقوقها. حرب الدول نبتت فخر ما هزها لفح الهبوب، اغصونها فوق السحاب وراسيات عروقها. حرب الدول نبتت فخر ما هزها لفح الهبوب، اغصونها فوق السحاب وراسيات عروقها. يا مرحبا ترحيبة تفخر بها رؤوس الحروب، ترحيبة من راس حرب للحروب سوقها. يا مرحبا باللي لفانا من شمال ومن جنوب، واللي لفا من صوب مغربها وصوب شروقها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسم الوالد سعد بن حماد البدراني، وعماني وخوالي وجميع الذين الموجودين واللي ما هم موجودين. الله يحيي الجميع، الله يحيي الجميع. ما اسعد اللحظات حضور، يعلم الله السنة عيدين والليلة يعتبر عيد الثالث جمعة الغنيمة لشوال. من اسعد اللحظات اللي شرفتونا فيها وحضرتوا، والله يحييك والله يحييك. عادة تخبرون الشعر يقولون الأولين ديوان العرب، والآن مع بندر خالد البشري كبير الأمسية. السلام عليكم ومساكم الله بالخير. وهالليلة المبروكة اللي جمعتنا فيكم عند سلطان بن سعد البدراني، ويا هلا ومرحبا. ولكن البداية ما أدري من نبدأ، لكن نبدأ مع أصغر الشعار سر جضعان الغرابي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير. يقول في لهب الجوزة وطلوع النجوم، من قلت حظي للطويلة تعنيت ورحت أتعلى، عاليات النجوم وطلع علي طاري، يوم عديت وقمت اتلفت تلقى الراس مهيوم، يا ليتني في قمت الضلع ما بطيت ومتى تحقق يا مناعير صومي 20 عام ماضيه ما استهليت وجيت امراح وشفت بعض الرسوم، يا ليتني عن يمة الدار صديت ويا دروش بك ما ترد العلوم، يخبر جنابك فيها نزول وتصويت ولا قلت لي عن طيبين السلومي، وانت تعاتبني وانا عنك ما بطيت قرخ شباب وجيتني فوق شومي، وتنشد عن اللي بالجنادر بنوا بيت قلت الدايم الله والبشر ما يدومي، وفي قوته يخرج الحي من ميت رب اللطيف وفي عباده رحومي، واطلب ثوابه كل ما اصبحت وامسيت، وحولت من المرقى بعض البهوم لا يرجع الماضي لو اني تمنيت. وسلامت. صح لسانك ابو مشاري، ومع الشاعر الكبير سعد الصدمي. الله يمسيكم بالخير جميعا، والله يحييك وعند داعيك. الحقيقة أن سلطان أخ عزيز علي وعلى الجميع، وتقدير له ولا لهالجهة النيرة، والله اني تركت اشغالي وتعنيت جمع من حفر البعض. هذا والله من طيبك، من كلامها الطيب وقمارها الطيب، ولا غريبة صراحة. طيبك ووفاك. وابرك الليالي بعد ان وجهتها الجهة الطيبة والجماعة وسلمت عليهم. انا وانا جاي من الطريق سويت لي هستيريه، وانتم تخبرون عاد اعذرونا الوقت قصير. يقول على من يطوي بعيدات الارماس، دقيت سلفه مع صلاة نصلي مشان دعوة الطيب العرفة والساس سلطان بن حماد زمنا تلي قدرك يا ابن عمي على العين والراس، ومحلك المعمور يحسب محلي. قدرك يا ابن عمي على العين والراس، ومحلك المعمور يحسب محلي، يسوقني لك معطار يا طيبة وقاس ازهم علي اليوم وجيك كلي ما دمت من ربع لهم كل نوماس، بني عمر مزارهم ما يمل يستاهلون، ما دمت من ربعنا لهم كل نوماس، بني عمر مزارهم ما يمل، احفاده من احفاد منهم يلبس الدرع والطاس والاسم حربيه، بالفعول تعلي فيكم كرم حاتم وخوها ونماس، دخيلكم وجيهكم ما يذلي بالموقف اللي فيها الرياضي يباس، فيكم ذرى للي زبنكم او ظلي ومخوت يشعر بها كل حساس، يلي تحلي ويش بالله تحلي امجادكم ما تنحصى فوق الراس، والبيت عامر والمقابل يسلي وسلام تسليمة وفا ما لها قياس، تضحي على الحضار ومعز باللي اعداد ما ذاذع من النودة، نسناس ومناحة الورقة بغصن مظلي من حادث ياخذ مع الشعر مرواس، لو قال والشعارة ما هو قلي حسب الجهود، اتعب ما يرضي الناس، جذر البيوت اشيل منها وخلي ينزل لها في غبة البحر غطاس، ويختار فيها بين دقنا وجلي في حفل فنجالها يزيل العماس، الطيب يدرج والمعزم يهلي وجمر يشعب والمعاميل جلاس، ومن طيب اهلها قمت ارحب وهلي وختامها مني تحية ونماس، وعسى السعادة في محلك تحلي. بسلامة. صح لسانك، بيض الله وجهك ويستاهلون. أما الآن مع الشاعر عوض بن عواض الغيداني. السنجل متعني. الله ما جاء الا من فراغ. الله يرحمه. قربه. ومسعد اللحظات اللي حضر فيها وشرفنا في محلنا. والحقيقة انها القصيدة هذيك ما جانا فيها مفاجاة. الله يرضى عليك. وله من عندي هديه. الله يرضى عليك. كانت وله من عندي هديه. الله يرضى عليك. وعود ولا ابن معزي ولا ابن عزوز بعين بلدش المرزوق الله يرحمه. هديه من عندي سعد السر. يستاهل ابو خالد. مساكم الله بالخير. الله يحيي الحاكم عند اللي دعاكم، ولها قريبه القبيلة الحمد لله دايم علومها طيبة والبدارين زيادة. وبيض الله وجهه الصرب ما قصر. فيه قصيدة جديدة في القبيلة وودنا نجيبها. يقول حنا خلقنا الله اعزاز نفوس من روس اعزاز، نموت جوع ولا خضعنا فرد البشر في روسنا، ما نخضع الا للكريم اللي عليها الاعتناس، سبحان اللي بيديها جالنا ونفوسنا. حنا قبيلة حرب وفخر، لا غرور ولا انحياز، في ماضي الدنيا وحاضرها تفيد دروسنا، اثقل على البيدة من طويقه مسمى والحجاز، ما هو حنا اللي صعيبات الظروف تحوسنا، نرسي يا كبرت ظروف الوقت ما فينا اهتزاز، صعب الظروف ندوسها بالعزم قبل تدوسنا، الله عطانا العقل والحكمة ومفهوم الإيجاز، نعرف متى نرسل على بعض الأمور عسوسنا، ما ناخذ إلا المركز الأول وتقدير امتياز، وشانة هجوس الأوادم ما تشين هجوسنا، أهل الفعول المعجزة والدين وأصحاب النجاز، نضرب مثل بين القبائل والعرب ناموسنا، وانثارت الهيجة وطبينا المعارك ما نهاز، واللي طمع بينا نحطه لقمتنا لضروسنا، من حق يا باخر بربعي والفخر شيء مجاز، نفخر بطيب فعولنا ما هو بكثر فلوسنا، من دون قاصر في القبائل والرجال العزاز، حنا الجمايل والكرم والدين خير البوس. والسلام. حسانك واعتلى شانك. وننتقل من علم لعلم مع الشاعر زاكي البشري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير الجميع. أبو حماد من الرجال اللي كفو وفضيل بهالوجيه. بالنسبة للشعر يقول وحد المعبود في كل الأحوال، الخالق اللي كلنا تحت ظله، من بعد ذكره يبتدي صوغ الأمثال من هاجس جزل النبات، اطماع تله يصوغها صوغا بلا شك، وجدار صوغ الذهب لصيغ في معمل له، ويسوقها سوق النضا بشهب الله، لاجل القبيلة ساقها وسوق له، وقمت اتذكر في قديمات الافعال وفي ماضي التاريخ دقها وجله، وطرتني فعول كما نايف الجال، ومثل النجوم العاليات المطله، فعول الرجال اهل الوفا عز وجلال، وكل فعوله بالليالة افخر له، فعول لنا يوم المواقف لها ابطال سعيدة نرسي لها من دون خله، ليلابت التاريخ خاب السمعان، وبين القبايل ثقلها في محله، امجادها بين العرب تشرح البال، يفخر بها من سجلته في سجله، عز ونقى وموقف ومذهب ومنزال، والله وهب فينا المراجل اجبل له، حنا قبيلة حرب يا طيب الفال، يفخر بنا من حطنا محزم، حنا قبيلة حرب يا طيب الفال، يفخر بنا من حطنا محزم، وتاريخنا في قمة المجد لا زال، ويسيد من حرب الوفا مسند له، فعول ربع اليوم جرى الزمن عال، تعرف مواقفنا على كل حله، من الملالي قصته ما لها مثال، في ماضي التاريخ والوقت كله، فدى بحياته دون جاره ولا اهتال، وبرك الحد السيف من دون خله، جار وخوي وما والزمن ما له، قدم حياته دون جاره افدله، وقال اذبحوني لا يطولن الاقوال، وخلوه يرجع يحتلون اهل. والبشر. الا ومصلح البشري عسى سنينه طوال، له ما قفن طول الزمن شاهد الا جاره رشيدي ما بها سيف وجدال، ذبح ولدهم بالخطا ما في الظله. امر حدث لله تدبير الاحوال، ذبحت خطا وموثقه بالذله، واعتق ولد جاره على كل ابو حال، وفعل الوفا رعى الوفا ما يمل، ما هو محسن للمدايح والاموال، يبى الجزا من خالق الكون كله، الجار عند الجار له قدر وجلال، مهما حصل مقدارهم ما يخله، عند الرجال اللي على الموقف رجال، ولا الردي ما تنعرف وجه تله، وتاريخ ابن ناحل شمخ مثل الاطلال، بدرب الصخا مجد الصخا زام يله، قول على معنى ولا فيه ما يقال، واللي جهل ينشد ويلقى الدله، ومنا مخيمر يا كريمين الاسباب، رعى الصخا يوم الاوادم مجله، جوها الضيوف اللي بها الوقت ميال، والكل منهم كل ضيم يمله، ولا عنده الا الثانية ما لها بدال، ورعى الصخا له ماقف عاد تله، هذا جنحرها قدمهم طيب الفال رعى الضيوف وبرهم في محله، يوم العرب ما بين رجلي وخيال، وكل سعد فاله بسيف يسله، نقرا ويؤخذ راينا قوس وهلال، والعلم يفهم كيف وضع له الا حرب لهم لصارت هي اكبار، كل يشوش ويحتمي ما قفله، ولا صار فوق القاع للخير زلزال، ثم لو رحوا بمهاوزات للظله، خصيمهم ذاق العن وشاف الانكار، ومن عاش ماله يمهم شف لله، نبدا من فعول لها وزن وثقال، فعول لها ماقف ومذهب وملة، حنا على الماقف اللي يشهرها بالله، وكل تعزر الضماير مغله، افعالنا تصعب على بعض الاشكال، اهل الفعول الخايبات المذلة، وميقافنا وافي ولا فيه مدخال، والعلم واضح والفعايل مدله، وتاريخنا يبقى من اجيال لاجيال، شامخ وكل ودهنها وصل له، مهما نظمت الشعر والقاف لو طال، محسب فعول بالوفا مستقلة، وكل القبايل حقهم ما به جدال، كل على فعله وحقه يدله، ما ذمهم كم واحد وافي خصال، وفعل الوفا بهل الوفا مذهب له، والطيب والعشاق من حجره جبال، لكن من هذا المعالي وصل له، صلاة ربي عندنا الهمال على نبي بين حق كله. صح لسانك واعتنى شانك. مع شاعر له ابيات جميلة، وانا شخصيا اعتبر من الشعار اللي قادم بالسلاح بقوة. له بيت يقول: كم واحد جيبه من المال مليان راسه معلومة ويجيب فاضل. الكريم الرجال بدراني. مساكم الله بالخير جميعا، والله يحييكم من داعيكم، وصح لسانك يا الصرم على القصيدة، ووفى وكفى ابو حمار وبيض الله وجهك، وارحب بالجميع باسم ربنا وكلنا علم كل وراح. اما القصيدة والله من اول الاختيار والله من الصعب، لكن ذكرني بهالبيت. نعم ما دام هذا نبغى يلا. وهذه يقول: يا كافر الارزاق يا عالي الشام، يا قاضي وما دون حزنات قاضي، أزعجت تغنيني عن فلان وفلان، لا صار بالدعوة سواد وبياضي، إذا خسر فزعاتك عبد خسران، لو يحتكر سوق الذهب ولا راضي، والناس فزعتها على قدر الإمكان، ما كل من تنصى تجي منه راضي، كم واحد اضطر خذيب وحصان، ولين صار العلم جاه انت فاضي، وكم واحد جيبه من المال مليان، وراسه من علوم الرياجيل فاضي، ومن لا يزين فعل يمناها ما زال، ما كل طير يقدر الانت هاضي، والادمي عمره تقضيها الازمان والطير، فوق الحرص والاعتراض، يلي ما يضمن شوفة الصبح لا بان، وشلون يضمن عمرها الافتراضي، تمديح قامت على جهد الايمان، واللي بقى منها شيء من قضاضي، تسفي عليها اللي تبي شوف بركان، اللي تحمس اوراق عشبه الفياضي، عشوبها ثم اصبحوا كائن انكار، وحنا وراهم حاضر عقب ماضي، احفاد الجدان والصبح جدان، ولا في شيء الا وراه انقراضي، لكن بين الوقت والوقت شتان، جاب ربيعات اسهومه انخفاض، يسمعهم تطرب على صوت الاذان. زيهم بر ماضي والترهم حي صداها اليالان يجبرك مبداها على الاحتفاظ يوم فجأة شانها بالعرب شان ومشادهم معها بطوال اعراضي وطيب مراكبهم طويلاتها الارسام اللي من البصرة تجيب المقاضي قدام لا ترضى تراها الامريكان وقدام كف العرق يشرى الشاطي وقدامه تستفرس دراويش طهرانه للوجيه المتسفات القاضي يوم انها عزوا بعد نجد مزبان قبل دخول الفيصلي الى الرياض. يسلمك. أحسنت وعد شانك، بيض الله وجهك. مع الشاعر علي بن محمد الصالح. مساكم الله بالخير جميع. الله يحييكم عند عيد. ابو حماد الله يطول عمره رجل وافي ولا وفاء ما اجتمعنا، والشعر والله اعتقد ان الليلة انها ما هي بالليالي، ولكن نبي عاد نجيب اللي عنده. فيه عندي مكان نسوي فيه زرع قاسم فيه، في واحد كل ما رحت جاء وشاله، واحد شرح فيه يكلمني يقول له ما تسير له ما تجي، وانا مشان ما اقدر اروح عن هالزرع. اقول يا فهد يا مسندي والعلم بيني، ما يا بينه زود شرح وترجماني، ما حداني عنه صارت شيء هين وانت تعلم في بلاي ومن بلاي، ولا انا ودي ما عين اسمح ان الظروف يتعدى مكاني بين ذول وبين غسل الطين، ما اقدر اتعداه خوف ان الهداني يشبعه او يقرعه ثم زين يضيع جهد سنين القرم بثواني، وانت ما يرضيك لو رحت تدين انحرج واحرجك ولا احرج اخواني، خلني انجمع شعر مزين منبسط لو صار الرمضة شواني، قدم لولي يا ولد عمي وزين كل ما يعجبك من جزله المعاني، لاجل اشرف عزوتي يوم تبين واكسب من الناس صح الله لساني. سلام. صح لسانك وعدل شانك. يقول الطيب كان خيروه بقبيله، اختار من بد القبايل بداري. الشاعر خالد بن سويد العلوي. يا بس يقول الطيب كان خيروه قبيلة، اختار من بنت القبايل بدري، من قوم من سواد اسمه فصيلة ولا من ابن سروف زرع الخلايا. بس لو كاد الطيب وعزتيله يبي يمتحن في طيبهم كل الاثنين، هذاك مثل الذيب براسه طويلة وهذاك مثل السيف ضد المعادين، والله ما ابغى من وراها جميلة، لكنني واقف واحب البدري. سلام عليكم. صح لسانك وعدل شانك. الشاعر ممدوح بن محمد البدراني. الله يحييك وانا اتشرف الليلة. محمد كفو يستاهل اللي يجي. القصايد والله اني ما ادري وش اللي يرضى فيكم يعني، لكن الاختيار يقول يا شين انا خاب ظنك برجال، تزعل ويخطي ظنك اللي حظيته، وتصدم بردة فعل ما هي على البال، لمن تخلى عنك رجل نصيته، من اول تحسبه ضلع كان الدهر ماله، ولو ينشر عرفه مالك شريته، واليوم لو يدفع على عرف كموال بعته وعفت مصاحبه ما قنيته. يا اخوي وش بك يوم تمشي وتختال، الكبر للي ينصرك لا دعيته، ترى حالات الرجل لا صار مدهال، يثبت ويضحك خاطره لا لفيته، زيزوم قوم الكايد الحمل شيال، يبذل جهوده وان بغيته لقيته. يقدر، وكان ما قدر ماشي الحال، يشكر ويستاهل يشاع صيته. والأرض فيها ناس في هيئة جبال، تصبر على طعون الظروف المميتة، ويقطعك يا الحاجة مع أنك لك أفضال، فضلك يبين الآدمي لا نخيته، منه قضاك يزيد تقدير وجلال، وله طلب حالك ومالك عطيته، وأنا الذي سكتين قدم شرق وشمال، وفي الهم بالمحاني طويته، قصة حياتي فيلم تخويف وأهوال، أركض ورا الدنيا وعمري قضيته، ظلم الحقيقة يفضحه نور الأمال، ورجل ما ينفع لو راح الله ما بكيته، يا ما حشمت رجال من حشمة رجال، ويا ما رجل في فعلته ما جزيته، أضيق بس من على كل الأحوال، يقود مسيس على الطيب ببيته، قفل جوالي عن أرقام الأنذال، ويمنع إلى صافح رديا كويته. عمرك وسلامتك. صح لسانك واعتلى شانك، بيض الله وجهك. مع شاعر أخو شاعر، مع منيف بن علي البشري. الله يمسيكم بالخير جميع. يقول هذا هجوش وبين القلب مشراه، واشري معه هجوش منظم جديده، وشرنا جزيرة اللي هجوش يتوراه، بنات فكن وافيات فريده، للطيب طيب من رجال مسماه، ولا الردى عند الجيهه المريده، والقلب شفه عن همومي وسلواه، اقطع تهتي هالديار البعيدة، من فوق جيب يسحب الخط ممشاه، يستوى بالخط يتعب طريقه، فزنا من سايقه قام يصلاه، فزت عضيد من تخيبه عضيده، ولونه كما سبك الذهب من مزاياه، لكسس جديد والمزايا فريده، ومعيه رفيق يرفع الراس طرياه، رجال وافري من خيار البديده، اللي شاف الخطا منك يرضاه، شموم وشمومه درب وليده، وانا اللي شفت الزلل ما تقصاه، وشلون نحسبها وجزل رصيده، وشيم الخوه عسى الله شفته، سلم لنا يا اهل العقول الرشيده، وانا من اللي بالملاقى انضراه، نقابهم يوم السنين المديده، اصغارهم هيبه من رجال ندهاه، وكبارهم شجعانه وريا سديده، تعرف مواقفهم نهضر تراه، وخصيمنا برض المعارك نبيده، تاريخ يعرف باول الوقت وتلاه، تاريخ حافل بالعلوم مجيده، مطوعين الصعب ولا بهم رواه، امجادنا بالوقت دايم تريده، مزلزلين الارض يوم انثراه، ولو اعتزى في عزوته ما تفيده، وكم الله الشيخ من اول العنق شلناه، من السطر درب الخطر ما نحيده، حنا قضايا الحرب والعز لنا، قوم على الشدات دايم عنيده، حرب الحرايب نوصل العلم منها، نرسي يطق الحديده الحديده، عدونا ذا المهونه بدنياه، واصحابنا دايم وجيه سعيده، حنا اهل الوقفات والوجه والجاه واهل الوفاء، وكل السجايا حميده، والسيف يدم المعادين نجله، واللي سلم نشعل سبده وقيده، المخطي يخطا نضده ونقصاه، والعايل يا عال عن سديده، قبيت بفعلها كلنا وحاتدريبها حتى جنون المريده، حرب الدول والمجد والعز معناه اسم مسمى بالليالي الشديده، اليد وطبول الحرابه وجيناه، رفرف علمنا والورايا شهيده، واهل الثلاث وذكرهم كلنا وحاه، المعجزات الكايدات الاكيده، ما هي هروج شارب رجال مركاه، والمستشك يلقى العلوم الوكيده، بخربكم يا ملحقين بخلاه، ورقابكم فوق نجوم البعيده، وكل القبايل مجدهم ما جهلناه، كل نفعوله بالليالي تزيده، وصلوا على اللي كل منا تبعناه، محمد اللي عز دين العقيده. وسلامتك. صح لسانك واعتلى شانك. صح لسانك. يقول تسمعوا يا اهل الوفا يا الصناديد، من خاف نشوف الجماعة يسره، شوف الجماعة عندنا سنها العيد، والعيد من دون الجماعة مضرة على القلوب الصادقة المواديد، اللي لها شوف الجماعة مسر، علم موثق والبراهين تأكيد، والعلم غاية جوهره في مقره، البارحة ليلي علي سراميد ولفاني هاجوس مرة ومرة وضافني شفه من العز تمجيد ضيف ولفانا لازم ان نبره وسقت القلم معنا وحكمه وتوريد ضمير يفرح به والاخر يحره وكل على عرفه يمد البواريد وترى الهدف من فوق نجم المجرة وكل على عرفه يمد البواريد وترى الهدف من فوق نجم المجرة نشفق على الجزلات جملة وتفريد ورعى الوفا يا ناس لله دره رجلا على العليا عزومة مواريد مر البلا من بعض ربعها يغره يرصد لها العلات كيدا ورا كيد قصده على طول الليالي يضره رجلا على العليا عزومة مواريد مر البلا من بعض ربعها يغره يرصد لها العلات كيدنا ورا كيد قصده على طول الليالي يضره وهذه سوايا اهل الردى والمناقيد لا جاب خير ولا كفى الناس شره مضرب مثل يمشي وياطى ولا يحيد ولا نابه غير لو كبر ذره وكلمة ردي العرف لو تخطي السيد ما لي وراها غير كانت شره والكلمة اللي تلمس الوجه يا عبيد صبرا عليها عيب والنفس حرة صدر مرد عاقرس المعانيد وسطى من السيف الحدب في مجره للهون ناس وللمواقف صناديد وكل اللي بدربه مع الناس جره وانا هواي وشف بالي وما اريد ما مشمع في صح صيحة بره لشلعت يم الحياة تطوي البيت بعض المعاشي بالمغدى تمره لروح الجل وبكار ومفاريد تشفي ضمير كل طاريه يفره وضحك ملون المزون المراديد تلعرج بنفوسها مستقره هذا هواي وغايتي والمقاصيد بالوقت كله بين بردها وحره غصت البحر مشتاق شوق المعانيد ثم جبت لولوه وحصه ودره والدور هذا نكد البال تنكيد حلاك وزاد بالوقت مرة. سلامتكم. الله صح لسانك. الليلة كلها خير وبركة اللي اجتمعنا مع اعلام الشعر قبيلة حرب من زاكي لابو خالد لابو مشاري والبقية، ما ودنا نذكر كل واحد الحال، لكن الليلة كلها خير وبركة جمعتنا فيكم وسمع جديدكم مع الشاعر سعد الصدق. لازم ننوع يا الربع، نبي نغير المسار شوي. يقول خلوني يقضي بأول العمر سجات دام الوطا بأول بداية ربيع قلبي بديار الخليات مالي وسط السوق شريه وبيع. خلوني يقضي بأول العمر سجات دام الوطا بأول بداية ربيع قلبي بديار الخليات مالي وسط السوق شريه وبيع. زهقاء من شوف العمل والعمرات، هذا قراري والقوافي تذيع. صوت الرعد جدد جروح قديمات وانا هوايا الشوق نبت الطبيعة. شوف الزماليز الخضاره العذيات غاش النبات الوسم ضلعها وريعه فيهم سالم من الطرب تزعج اصوات من الطرب تقول هذه الصديعه. ونقع المطر له في طريقك علامات خص يا مريت حاجر وبيعه. يا ابو بدر ما عاد بالصبر وسكات السبت من شوف المدينة وجيعه. ونويت فوق اللي يبوج المسافات نفسه سواقة خفيفة مطيعة شيكت بنزينها من ادنى المحطات وزيارتك بقرب فرصنا السريعة. هيهات يا راعي الجمالات هيهات ارفع اشراع البيت برض وسيعه ارفع عموده بالطوال المنيفات والعايدي جنبه يكذب الميعه. ارفع عموده بالطوال المنيفات والعايدي جنبه يجذب الميعه. والبيت سنة يزعج الضيف اصوات متحلي فوق النزاهة الطليعة. ونصاك يرى الوفا والشكالات الطيب ساس وطبع ما هو بديعه. من زاركم شاف الطرب والونسات سنها بروس النايفات الرفيعة. يا ابو بدر ما انت اصحاب شمات لعل فيكم ما تجينا الفجيعه. دماح للزله ورفاي خمرات وتنهج مناهج رجال البتيعه. والعمر. جزيرة وناسها وضحكات، وباكر ما ندري وش وراه وتبيعه. والعمر تجزيرة وناسها وضحكات، وباكر ما ندري وش وراه وتبيعه. نبى نجر الصوت في زين الأبيات، بيوت تصرف من قلوب بريعة، ما هو قصيدة مزاحمين المجلات. أهل الحداثة جعله لا يضيع. السلام. صح لسانك، بيض الله وجهك. جضعان اغراب ابو مشاري. يقول البارحة في مزدحي ما تهنيت، لتسن في عيني فنون وكدادي، يبهيد شب النار ليظلم البيت، يا عقب ابويا يا مظنة فوادي، والباب هجه للرجال الزناتيت، وقلط لهم يا بهيد صغر اجدادي، والهيل بن شدوق له نتانيت، والعود الازرق عقب الاول ايعادي، ما كبش مصلح جابوها الحتاحيت، خلك زبونه ليل فوقه ايقادي، فلل ابوك ووارثه من عناتيت، فلل اهلكم بالليال الشدادي، والمدح يا مشكاي ما يحيي الميت، عندي على ذلك شهود وكادي، ولو اطمئن يعود عديت ونديت، والله لا عدي بالطويلة ونادي، ولا ترى جلي هالقوم بالهتهيت، عجل السنجع لهم للنفادي يكرمون الحضري، ولا ترى جلي هرجهم بالهتهيت، عجل السنجع لهم للنفادي، ولا تماشي اللي حط قز وتوليت، اللي بحياته برد العين غادي، خلك رفيز اللي له المجد والصيت، اللي على كبده سوات الهنادي، ويا كثر ما بالعين ما شفت ووحيت، ورد العقلي وقلت يا ناس عادي، وليش في المرضان كثرت تنهيت، ولاجل من رده فعل الايادي، هذا جوابي وبازي ما تقصيت، واسندت عن باقي مقالي جوادي. وسلامتك. صح لسانك. مع الشاعر ممدوح بن محمد البدراني. يا ممدوح اللي يقول كم حي ودك من اطلال العمام. ابشر ابشر. القصيده اللي طلبها ابو بجاد ولا يهونون الربع، هو الربع طال عمرك الشعر اخذونا يا طول العمر على البل، وجاء طلب القصيده هو انه يدري اللي عندي، طلب اللي حقت البل. يقول راكب اللي كنها الثلج لقفه واستدار، يعكس اللي مر جنب السوات المنظره، ما تراكب فوق جنطة تراسيب الغبار، من حفيزه عند واحد شراها وقدره يتثاقل، لا مشى شيخ له وقار، مقدم الربعه وطيبه مع الناس اشهره، لا دعست البنص كنه يقول ابشر وصار، وش تبى وامر علي ما فيها معذره، ثم قلت الليل قرب وانا بالصدر نار، والهموم بوسط قلبي ترد ومصدره، لا مسك خط الشفا يمسك السيد اليسار، يعجز الادار ما جاب دوراته اكفره، وانغطاها الليل نورك كما ضوح النهار، يرسم ظل الجبل قو نورها وشجره، ما شراها الله على السوق واصحاب العقار، ما شراها اللي تسلف اليملا متجره، جيب لك ززمه وقف في محلات الاجار، ولا يلفلف بالحواري بقصده الفشخره، لو ماني مو من الصناعه بازدهار، قلت ما يصنع كذيه ولد رجل وما أرى. المهم السالفة كل أبوها باختصار، بايق التصميم شغله ويبهر مظهره، عارف من صاه من يوم عبى الأنساب، للرفيق اللي بيوته بعز معمره، يا رفيقي خوتك تاج يا نسل الحرارة، في شعيب زم عشبه ولا قف امطره، يستقي بقنوف سحب انتقادح كالشرار، ينهمر بطنه ويشكي من الثقل ظهره، ساقها المولى على نجد وقفه بانحدار، وكل من يمشيه للناس عده واذكره، كل نواره ينادي يشوفك كل مار، لا تعدى شوف نعمة وليك واشكره، وكل ريح القحويانه مثل ريح البار، في دلال فوق جلال الهشيمه مسطره، مكتسم فيها الحزم والسهل كله خضار، وينظر الرجال لاقصاه ويضيع بصره، ما هو طابه غير بدو قد مسود البكار، تدفع المقهور وتسنده وتحدره، سج تنبت تشرح البال وتفك الزرار، عن هموم بالصدر من زمانه. مبعثرة، كل ما جيت بدله علي الوقت جار، والزمن ما عاد احسب اليوم وشهرة، مال والله كان ربي ومر والوقت دار، لا ارضي اهل الميمنة وازعل اهل الميسره، الفكر ساس التطور ورمز الانتصار، والتخلف يلبس الرجال ثوب المسخره، والهروب من الفشل والتسرع بالقرار، تفشل عزوم الرجل وتحداه وتخره، والرجل قول وفعل فالمواقيف اكبار، والنعم يجنيه من بر يجيل بذرة، وكم ميت ودكنه من طول العمار، وكم حي ودكنه بسط المقبرة. صح لسانك واعتلى شانك. مع الشاعر عوض بن عواض الغيداني. اول ابو بجاد هذه ثلاث ابيات، اول ذكرني ابو بجاد بعض الناس يتزهل، واليوم انك جيت قام يحوص يمين ويسار. رفيق زلي لا بدا لازمي فيه، يصد عني ما تقولي عذبني، يوحي كلامي ما تقول يوحيه، وانا اشربي من هاي واقول شهني. رفيق زلي لا بدا لازمي فيه، يصد عني ما تقولي عذبني، يوحي كلامي ما تقول يوحيه، وانا اشرب من هاي واقول شبني. والله لو اموت جوعان ما اجيها، لاني صيته باللزوم وشطفني، لا خايف منه ولاني براجيها، اللي بحزات القسام ما عرفني رجواي، بل لي ما بعد خاب راجيه، هو الذي يخلق عباده ويفني سبحان، اللي ميت القشع يحييه يغني، اللي منه بخل كل عبني. وسلامتك. لسانك. مع الشاعر علي بن فويلان الصالحي. هذا فيه أبيات برسلها الأخوة اللي في سفارتنا في الأردن. أقول تحية تحية من علي البدر مهداه، تعدل حدود وتاصله يا ابن عماني، عبر وقت الإنسان توصل إلى مخباه، بحث الجهاز اللي يحمل اسمي وعنواني. حديث الطراز اللي بأية لغة تبغاه، صناعة عباد تاسية اللي شيطان، يحضر قو يكتب الحرف لبنيناه، ويخم الرسائل مثل هدهد سليماني على شاشته انسان خط ما بين راسه وواحد اللي كان بلقاه اشبال. اخويا بدري على بعض الرجال فداه، حزامي عضيدي وسندي وين ما كان لها القدر والتقدير ومن السلام ازكاه. تحية من الاعماق انطق لساني، تحية وفيها سر علم وبها فحواه، وفيها سبب جرح عن النوم جزاني، وفيها خاف ما اعتقد يخفاه. رسالة لكم مضمونها يا بدر ثاني، انا يا ابو ماجد في جرح لقيت دواه، لكنه حرام وخايف عنه تنهاني، ولا خابرك بالدين ما عندك محاباة. على قولة الاخوان رجال حقاني، وانا اقول شيء خالف الشرع ما نبغاه، لكني سالت الشيخ يا بدر وافتاني، يقول الحرام يحل المضمون هو معناه اذا تعلق الموضوع بروح الانسان، وانا بعد ما افتى ودي امشي على فتواه. اذا جتني يا بدر والله عافاني، ولا قلت لا بقول هذا العلاج بلاه، لي علاج الشبهات والداني ونصبر، لو ان الصبر عندي وصلت اقصاه، تعديت حده والهواجيس تشعاني، هجوس انتداع بدون الباب سكيناه، لاجل ما تبين فرحه الجيع عدواني. سلامتك. صح لسانك. مع الشاعر ذكرين الوجاد البدراني. يقول انا ما توجد غير من حافة بالباب، شفوق عليها القلب لكن ما جاته، وجودي عليها كل ما دارته الاحوال ودار الزمان، وشفت عدلها وميلاته كما وجد سواق تعرض وعر ورماه على موتر ذابت من الوقت فحماته، مع حملت في موتره في جميع المال، وثوار تظنونه بين شرها ومن جاته، ودخل حدوده وصدر ابرق عن التمثال، يبي راعي المركز يفوتها ولا فاته، وبعد ما استوى دربه لو انه خطر لا زال، لقى الشمس قدام التكاشح واصطباته، وقعد يزهم الموتر بصوته، وليلة طال وعطاله طريق تخلف المشي لفاته، وقلبه ونيته وحذفه حذفه المعدان، بعد صوته شمس الخبر دون مشهاته، يجر الونين ودمع عينك كما الشلال يبسته، لكن بين الوقت خلاته، وراه الشبيلي والغرابيل والاهوال، وعجوز تذم الوقت من كثر لوعاته، تحرى البشيره بجيته عقب 10 ريال، وتهل الدموع وترتبط فيه بنياته، زمان مضى قبل الجهازات والارسال، وطريق ابو حدريه ما دق واستيكات، وانا حاجتي في سد وادي. وروس جبال إذا قلت زان الوقت شانت علامات تمطى مواليها مثل جرة الختار على درب ريمي سريع تلفاته. عسى الله ما يجعل نصيبي ولا الأنذال تفوش رجال اللي للأصحاب شماتها. سلام. أما الغزل يقول وقلبي اللي هواجيسه وسجاته، رياض والليل شرقته وغربته، مع الطريق الطويل اللي متهاته، تتعب قوية الجهد وتجيب غايبته، درب على هالشقة حمرنا علاماته، لوايح من قراها زينة هيبته، مسرمد ما تشوف عينه منهاته، يبطي بعيد السفر ما شافه عاقبته، وانا على اصعب محطة من محطاته، لاني تخرجت منها ولا تجنبته، كنت احسب الناخره يشبه بداياته، لان كثرت محابيله وصعبته، من عاش جو الغرامة وذاك لوعاته، ما هو مثل واحد ما عاش تجربته، قضيت تنتهي الرجالة عن ذاته، لو تنتظر بالغديره عذبه روبته، منها يروح الحشا من وينه ما جاته، التاريخ خضار على رمضن مشرهبته، بعبل خدها شهبنا نباتاته، له وقت ما درج الهماله ساهبته، ملك عليها لهيب القيضه نفحاته، الكاي صيح على نارنا مذوبته، اللي عليك الخفوق تزيد نبراته، مترفع به ولا دويته صايبته، ليالي منتظر مهيبة فواته، الليلة خط سفره والشمس ذاهبته، فعلى مغيب الشفا برحلته معاناته، ولا معه غير مصباحه وموهبته، تبين حريته في معظم ابياته، لو ان روحه عن اللذاته من كبته، وانصافح السامعين بشرح غاياته، اطربهم بحاجة ماهيبه مطربته، قصيدة ما وراها الا تنحاته، ما جابها الا الظروف اللي انتهت. صح لسانك، بيض الله وجهك. مع الشاعر عوض بن عواض ريداني. والله في بعد قصيدة مطلوبه منك يا ابو مجاهد. احنا بقى جينا بنجيب كوكتيل ما دام نخليها غزل ووصف. ما احلى منها. يقول راكب اللي بالسفر له وحيبه واجتلاب، يطوي البيده والاميال يحسمها حسن، اسرع من الطلقة اللي ينقطع ضغط الزناد، جيب لكسس حيبها الفخامة والاسم من مشادوبه مثل مشي مفتول القيادة، اوضح نشوفه لمن ما ملك مثلها يسر ان وقف حر على الوكر ينتظر الهداد، اقطم من كنه ويشتغل ياخذ نسى من قبيته، فارس مدبح فوق الجواد ونطحته تقل مفرع بتاتنا تبتسم انسيابي شكل، يعني ما قبل امتداد صانعه ما كيف الراس في بن ودسم، مشربه مكحول بديار مرتع للفساد، ورغم ذلك مخراسه وتفكيره دسم، كيفه محرم بلا شك وافكار السداد، مثل من كيف محرم بلا شك وافكار السداد، من كثر علمه فن صناعة يتسم سكري اللون ما طب في سوق المزاد، فل كامل صانعه راس موصافه رسم ذوق وقع عقد بيعه وصدر للبلاد، والعلامة السبعة ما لها مثل الوسم، داخلية شيء مدهش تميز بانفراد، قيمته حاضر تغطي سنة راتب قسم، من وتلي هزها الشوق لايام الوداد، وكنها اللي كل ما تزهمه يقسم قسم، لتحقق ما تريده من رب العباد، من سلايل لابتن لاحتمل موقف رسم شيخ قوم بالمعارك يقود ولا يقاد، جامع طيب وشجاعة ليواجه حسم، الهوى ما هو على الكيف ولا بالمراد، شياتي لا ارادي ويحتل الجسم، لي 8 سنين مع نفسي بحالة جهاد، الصبر غلط وحبه وسم سبديه وسم، والعمر ينقص والايام لو طالت جداد، لم تصبر وتحمل وقلبي منقسم، ما استفدت من المحبة وخلي ما استفاد، حظنا مهما نحاول معي يبتسم الزمان، الشيء كنه يعاندنا عناد، خصنا من بين كل الملا اسم بين عادات وتقاليد وظروف الالعاب، ما بقى لنا جلد وعروق وعظام ونسم. سلامتك. الى متى وانتظر اللي قلبناها غزل بس الله يستر، هذا والله مش شيبان. الى متى وانت تجرحني وتجفاني، اشكي على كل جروح ولا تعالجني، الى متى اخفي جروح القلب واعاني، الى متى بالجفا الصد مزعجني، ما هو معقول تجرحني وتنساني، ولا هو منطق تصد ولا تهردني، لازم تغير من اسلوبك علشان ترى طريقتك هذه ما تخالجني، لازم تغير من اسلوبك علشان ترى طريقتك هذه ما تخالجني، اشكيك الحال واشرح ربع مجال، وثرك يحبك تحاول على سجني، الحب بلوى. وانا احبك تبلاني، ولا ادري متى يعطف الجاني على المجني. اخلصت لك بالهوى يا سيد خلاني، والله ما تلحق جزايا لو تحججني. اخلصت لك بالهوى يا سيد خلاني، ما انت بلاحق جزايا لو تحججني. شوف لي طريقه يكفي منك ما جاني، يا قلب مجروح والسهر متولدني، قدام بكره تجي معك تلقاني. بالله يا زين شوف حلني خارجي. وسلامتك. أسامة مع الشاعر جضعان ضرابي. هذه يقول البارحة سني على الموق مطروف، ذكرى زمان فات يوم الغطاريف، وعيني اللي تسكب الدمع ذروف، يسكب على خدي دقاق الذواريف، ومسيت قلبي بين الأضلاع مخطوف، هفت غريز خلف النخواطيف، ولي قلب لا تشكيله جاك صدوف، حذرت شكه من سدير الصواديف، وحدة شكة من سديرة الصواديف، وقالوا تلقف قلت بلعون ملقوف، لقافتي أديت روس المشاريف، ومن يرزب المرقاب في عينه يشوف جلد السهال اللي تصد المواليف، أقبت على صفوف وتستقبل صفوف، وشكوى للي صرف الكون تصريف، وودي وجود اللي حصل له ظروف، شالوه من جاب وخفاف الظريف، وجدي وجوده يوم شالوه مستوف، خلى العيال ومنها كل يوم ماشيف، وجدي وجود اللي صويب على الجوف، مكلها الرماي بين الشراشيف، وجدي وجود اللي فقد لذة الشوف، عقب المعزة تجيه علوم تنتيف، ويا فهد من يبطيل الحسي مكلوف، وانت فهيم من رجال عواريف، وشق عود اللي مع الناس مردوف، ولن يمكلف بسيرته والتواصيف، في دين هالثنتين يطن على السيوف، واكثر مداهيل على شاطئ السيف. وسلامتك. يا سعد. هذه غزلية. احنا عارفين الوضع انها غزلية. قدام ناصر السن هذا اللي ورا الرجال. هو بين وانت بتبين. يوم يصير لو انت داخل. بالله ما حد يسمع. يقول يا سعد يا مشكاي باح الكنيني، ترى سعد غير سعد الصرب لا يصير فيها التباس. يقول يا سعد يا مشكاي باح الكنيني، من هاج توه على القلب خشت سني خلوج طوحت بالحنيني، خلوا ولدها في بعيد المعشة، شاهدتها وهلت من الدمع عيني، وانطولت خاطر عليها تنشى، يقول صبري جاء ربي يعيني، يحش روحي يا فتى الجود حش غرون عرض لي يذبح العاشقين، صدفة صدفت يوم رحت اتمشى وقلت السلام، ورد لي كلمتين، ليت عن الماشيين صد وتغشى، من يرشده لي المسلمين، عن اشكرا عن ابرق الريش نشا، وهذه دورة الدهر والسنين، يركك على تبدي يسنون المحشة، ولو ان قلبي من حديده يلين، يوم تغدى فيه ولا تعشى. وسلامك. ابو خالد. يقول ماجور يا قلبنا همومه ترى كم، هم يقفي به وهم يجيبه، ويا وجد حالي وجد من شاق هالسم، من يبان دابن حاجته ما دريبه، من حر ما يونس على السد يلطم، وتله حياته صاحه ثمشق جيبه، وجد منه طاح من فايض الدم، قصه خصيمه من يمين عطيبه، عوجت منه طاح من فايض الدم، قصه خصيمه من يمين عطيبه، قام وتعزوه ثم طاح وتخمخم، وخانت مراميعه عظام الصليبه، عقب الشجاعه في مكانه تحطم، وامسى عشر الطير من دون ريبه، هوجت منه وفارق لب ولب، في حادث صارت عليهم مصيبه، في دار غربه ما بها خال مع عم، وصار عرف فيهم بيض النصيبه. أوج منه فارق لب ولم، في حادث صارت عليهم مصيبه، في دار غربه. ما بها خال مع عمه، صار العوض فيهم بياض النصيبة، وشال غريبا بالغريرة يترحم ويقول حظي في زماني بليبه، وانطال ليلة بالعباير تهضم، وكل من العربان يسمع نحيبه، واللي انا طق لك كلمته ما تترجم، وماشيين حظه ما يواطن حليبه، طول عليها الوقت والحال من سم يبكي على من بلغذا تعتني بها وجد من هو طاح في قاعة الجم، زلت مقاديمه بحافة زليبة، راعي قطيع فوق عده ترى زم، ولا عنده من مطيحة يثيبه. أود زلت مقاديمه بحافة زليبة، راعي قطيع فوق عده ترى زم، ولا عنده اللي من مطيحة يثيبه. أقفى نهاره وأقبل الليل الأضرب، وراحت قطيعة للمعادين سيبه، من شام مطلوب بغيته ولا تم، ولا فيه واحد ما وقفت اعتزيمه، واليوم مثل الحلم فيها تحلم، ما هو كيفي ما روى غصيبه، قصر بنيته في شبابي تهدم، لابوت يا جور الليالة العصيبة، النور طافي والسعد ما تبسم، صحيح من قال المقاصد صعيبة، لقد زانت والمسمى تقدم، زمت سهمها فوق راس الضريبة، غيم سماها واعتلت جوها الغم وظلامها، شهب السباعة عديبة، هذا وكل اللي على مقصده يم، وانا زعجت الصوت فوق الجديبة، صوت على روس النوازي تقسم تعبير عن مكنون نفس غضيبة، شالت عناها لين جرحي تعظم، وفجر معاليج الضماير لهيبة، وعسى العمر مسوى الأقدار يا سلام، وتكبر ما حد يبطل غصيب. والسلام. ابو خالد في قصيدة اللي بدايتها يقول يا عيون موحشة يا الآلي جيبن كذا خير وبركة. عيون لك شيخ من كف نايف. القصيدة هي أنا كل تالي والله أني قعدت أنوه فيها، ولا قبل ما لها عندي قيمة. عقب ما سرجت زانت بعيني، سرجت عدة امرار وطلعت مرة في قناة رواسي وحطت لها واحد من الشعار، وعقب عرفتها قصيدة قديمة وغزلية أبيات بسيطة. يقول يا عيون اللي كفخ من كف نايف، أشكر هذا وزير الداخلية في ديار كلها صيد وحتايف، يوم فك وبرقعه والشمس حية، ضف ريشه يمة الطلعة المهايف، وجالها وهي ساكتة عجل وحية. والسبب فرقاك يا زين الوصايف، منك يا شين التحدي والخطية، أقفت أيام الوناسة والطرايف، وابتدى دور الليالي الشقلبية، يا وجود القلب يا كثر الحسايف، يوم فرصة العمر راحت علي، والله اني من صدوف الوقت خايف، كم خوي راح ما وده خويه، تراه جراه ابو مشاري يعلمكم بالجراه، ازين ما فيها ان ابو مشاري قصيدة ابو مشاري انه جراه. يقول هبتني الصرم بابيات طرايف، يا سعد يا كثر ما يطري علي، في زمان قفن رسابه نكايف، راح روحة مدفن من غير جي. في زمان قفن رسابه نكايف، راح روحة مدفن من غير جي، سد عب القلب مجري الرهايف، لا ترجهال في عيد الضحية، عن قريم مع طلوع الشمس شايف، عن قريم مع طلوع الشمس شايف، لمح له زول بألو الشغية، وعين خرسة وايقت روس النوايف، أعدمت جول الحباري بضحوية وبطن حمرا، لبس الدل وسرايف، مقدم العيرات يوم الجاهلية شلعت بالقلب وضلوعي نحايف، يا وجودي الحون السامرية، يا سعد يزين همسة العفايف، في محل مرتفع وارضه خلية، شايف بالعين مثل ما انت شايف، والتوجد ما نفع عين شقية، يا وجودي وجد مجبور السنايف، في ديار القوم ما حوله حمية، ستشعاني وانا دموعي ذرايف، ونملت المدماج وسط الصدر حية. وسلامتك. صح لسانك ابو علي. نبي غزل يا ابو علي. انا من الناس اللي ما غزل. يقول الله من قلب له سنين ما راك، وسط هواجيس تزيد اصطفاقه، هاجوس قلبي. بين الأضلاع من ساق سم جرى بين العروق الدقاقة أشوف لي نون سرى فيه براق نون سديد وخالي من حقاقه. أشوف لي نون سرى فيه براق نون سديد وخالي من حقاقه، كل ذكر برقه على الأرض شعاق، لكن ما به عرج بالأرض ذاقه أقفة مزون برقها يشرق إشراق، لشافها المشتاق زاد اشتياقه، أقفت ويبست بعدها غصن الأوراق، وأقفت ويبست بعدها، أقفت ويبست بعدها خضر الأوراق، والغصن راسه منحني يم الساقه، يالله يلي عال من سر الأعماق، يا واحد انتج للعناء والحماقة تلطف بحالي الولي ولا الأرزاق، يا واحد فزعتك للعبد فاقه في وقتنا ميد وميس وهلاق، وكل على شفه وساع اشداقه ضلع زمع في دف العصر دراق، دراق يدرك في زمانه ادراقه، ودايم على رواق الخلايق له رواق وبرواقه رضاها، والشقا في رواقه مراقه، الرايق على رق الارقاق، والرايق المشتاق باقى الصداقه، بين الشقا والشوق عوق وتمسلاق، وتجفي وتجبل والحمق بالعلاقه، علاقة تحمل على وسقها وساقه، وساق شوق سايق النو ساقه، وعوق العلاقه عاق من دونها عناق، عناق عانقها النفاق بنفاقه، وقام يتساقى وسطها سم وانساق، سم سم اللي يذوقه اذواقه، وانعودت للناس والعلم شوهاق، اعرف هالمعله واعرف الرفاقه، ماني بخبل في عوانيه شلاق، بعض العرب هو السبب بشقاق. سلام. الثانية يقول حن الضمير وزال لبدع الاوزاع، أبيات شعر ودنا بثمرتها، نسوق معناها على كائن كان ما هي علوم ما يجمع شتتها، من بينها حرف على سن ولسان يسعد منه باللبابة نحتها، من فوق صم جوفها ضو نيران يقل منه فاهم بأمثلتها، ترى الدرر فوق الدرر خير برهان لأهل العقول الفاهمة لدركتها، وسبك الذهب فوق الذهب زاد الاثمان اغنت لها ناس وناس افقرتها، ونقش الصخر فوق الصخر زاد الاذهان، اذهان عرف شامخها معرفتها، يفهم بها الفاهم ولا هو باحلام من دون تنعت لهم وتسد نعتها، ويشوف بين البوش عقر وحيران، ويشوف زملا هايجه واقتفتها، مع الحتايف والحقوها مسيان، شقر الاصايل موجهه والحقتها، وردوا عطايا الله طويلين الايمان، يم الفياض المخضره وقبلتها، وتفرقت ما بين حجر وريضان، وتناكست خلفاتها وجنبتها، يالله يلي بامره يكون ما كان يرى عن 77 تحتها، يا حي يا قيوم يا مغير ازمان، يا خالق خلقك وفارق صفتها، يا ميش يا مزان ورا غر الامزان، وبمرك سقت دار ودار اتركتها، لك سلطن عظمة على كل سلطان، يا عال من ضيق النفوس وساعتها، يا ميش يا كوان ويا مفن يا كوان، يا خالق اجناس ومخلف لغتها، يا منطق لسان ويا مبكم لسان، يا منتج الثمرة بعود اشجرتها، يا عال من ما يفعل الانس والجان، وكل الخلائق ما جهلت احركتها، شيء يفيد وشيء خافي ولا بال من البشر ما فيه عين انظرتها، تنظر النفس الراجية منك غفران كثر الرخا والعافية مغفلتها، نمشي مع الدنيا على غير ميزان، وعنواننا الغفلة لآخر سنتها، يلا حسن ما هي عقوبة وحرمان، وأنت العلم بسيئتي وحسنتها. وسلام. صح. أبو تميم، ما يهمنا الدنيا ولا يهمنا المال، ولا يهمنا الجنة الماء وشعبه، عايش بهالدنيا ومستورة هالحالة، هم حاجة ستر ربي وثوابه، الصبح أشب النار وبهر إدلال، وبالليل سجدة مع خشوع ومهابة، ولكل رجال خويها رجال أحيان تجمعنا معاها القرابة، فصاحبي ما حال يبقى على حال في الحجاج وخل صدرك رحابة، في هالزمان الناس مقاسها المال، ورجل بلي مال محدن درابة، وفي هالزمان العز فله وجوال أبرك من الدلة وصوت الربابة، وفي هالزمان الحر مرؤوس من خاضة، وعبد يامرنا وحنا غرابة، تغير المفهوم وتبدل الحال، وحنا نعيد الأسئلة والإجابة، فهمت ولا عيد وزيد موال، فهمت ولا عيد وزيد موال، ما يهمنا هرجنا ذل ما وشابه، قم شب نارك واضبط الحين فنجان وخلنا نسولف بالشعر والسحابة. سلام. صح لسانك. ونختم أمسيتنا مع الشاعر ممدوح بن محمد البدراني. واحدة تكفي. والله يا الربع اني ما ادري وش اختاركم يعني، لكن بنجيب لكم هذه واحدة تكفي. والله من قصيدة حربنا ما والله حرب يستاهلون، وفيه طول عمر قصايد، لكن والله اني هذا ما كان في قصيدة يقول الأول هروج العوج تقف على الزور، أحسن ما تطلع والعرب تنتقدها، تهدم بيوت العز وتضيق صدوره، ويلحق ضررها نفس من هو قصدها، واللي هرج بي كلمتك كلها زور، كلمة حسد والخلق ما أكثر حسدها، قبرتها بالصدر مع عدة قبور، جنازة انحطت بداخل لحدها، ماني مطردها ولا ني مجبور، اركض وراها لين احصل سندها، والناس تفهم عمي الاخبار والعور، ومنه تعب لاجل الحقيقه وجدها، خلى الغشيم يقول ويكمل الدور، طاقة حكي عنده ما يحصى عددها، ثوبه على النمة يا جاك مزرور، والناس ملت من علوم سردها، ما حد يقول اجلس ترى البال مسرور، كل يبي من فرقاه ومر ودها، وانا اتعذر عن قباره ومع ذقور، ونفسي على الجزرة ما ونا جهدها، اسري مساري ذيب لدنع الثور، وانقع علوم الصدق واترك زبدها، ويفعل سواتي بالزمن كل ممرور، حبل الضرايم رخو لو طال امدها، ان امشي بث ارقوم لنا تحكم الشور، رست على قمام العلالي وتدها، أن أجلس مجالس طيب ونخاوي صقور، وحقوق العرب لا شك ما نضطهدها، وهذه سلوم الناس في كل العصور، قواعد الرست وثابت عمدها، والله الردى دربهم للناس مهجور، قطع الطحالب فيه ما حد حمدها، ولو الرجال تغيب عن داخل الدور، تبقى قصصها عبرة من بعدها، ولو الرخوم تحط في داخل السور، يعني لو غابت فلا حد فقدها. وركوا سلامتكم. واحدة تكفي والله. الثانية والله ما أدري وش اللي يناسبكم يعني. ما على كريم التشرف. مرة من المرات كان كل واحد يختار، اللي يبي له بيعر، واللي يبي له اللي بيسافر، واللي يبي يروح. قالوا أنت وش اللي تبي؟ قلت أنا والله أني أبغى طال عمرك أربع أغراض. لا منها اجتمعت كلها ما عاد أبي شيء. فيقول لو إن وقتي صار لي على الكيف، حققت شيء الراسم في خيالي، بنيت قصرا ما يسكر عن الضيف، مفتوح بابه مدهل لرجالي، مع مجلس به مزوح وسواليف، جلسة نشامة من كرامة أسبالي، ونار سناها يسطل ياكل الليف، والجمر الأحمر فوقها أربع إدلالي، ماها من غشون السحاب المراديف، يشفي غليل اللي همومه إثقالي، والجيب لكزز من جديد التصانيف، من صنعة الليل النصارى أموالي، مراتب التجديد مخمر وتكييف، ولونها أبيض وفل فتحها كمالي، مثل الصقر من فوق رؤوس المشاريف، متنحضن خشمه عن الأرض عالي، لهيبة ترعب مثل هيبة السيف، في يمنى ولد شداد وقت القتالي، لشفت زوله واقف قلت يا حيف، عز الله ان الزير سالم اقبالي، الوصف تعجز عنك كل التوصيف، اسمه زعيم ولا غيره مثالي، وحطيت لي ذود اسمان ومواليف، 50 ناقه فيه مغلى حلالي، مثل البرد لطاح من وابل الصيف، 20 خلفه غير 9 متالي، وسعن حور والخشوم المهاديف، طول الرقاب من بعداته المثالي، اعراض الجنوب وماليدين المناحيف، معطولة القامة وساعن اطواري، مرباعها الصمان والقاض بطريف، وانطح الحياة في نجد يهم ملالي، هنا لوايل فيه بيضل شعيف، متساوي الراس الجبل والسهالي، لطير النوبار من بعد ريف، ووردا على عد قراحه زلالي، في خايع فيها الخزامة ملفيف، تمشرعا يشتن رؤوس الجبالي، عنك عنهم ما بخلنا المصاريف، والعيون حنا رخصنا الريالي، واخذت بنت الفارقة ما بحيف، مثل القمر يجلي ظلامه الليالي، يسوق فيها المال ما بالتحاسيف، وتستاهل لو اندفع كل مالي، بنت الغلاها داخل القلب ما شيف، ويلا تجمع بين غالي وغالي، لصار ابوها من يسوق المعريف، وفيها جمال ودين وايضا دلالي والاخوان نسبهم فيه التشريف دايم على العليا قروم العيال يعقل وقت الجد ما هم ملاقيهم معربين جدودهم والخوالي. نشهد ان الصار ما بالتكاليف وحققت مريده وريحت بالي، مهني اللي وسط باريس وجنيف ولا اللي كان صاحب معاه. على عمرك وسلامتك. صح. بيض الله وجيه الشعار اللي شاركونا وصح ألسنتهم، والله يحيي الجميع، جميع اللي احضروا مجمدين ووافين، وبيض الله وجيههم اللي شرفونا.